بصوا يا جماعه، دلوقتي المفروض ان احنا هنعمل التحدي ده، هيظهر قدامكم في الشاشه وهم برضه هيشوفوه دلوقتي معايا. فيلا بينا. بص اهو. تمام. ايه ده؟ ايوه. بس كده، والشخص ده اللي هيبقى في النص. ايه ده؟ هو ده. انتوا الاثنين اللي هتبقوا ورا. اول ما هو ينط هتمسكوا رجليه، وانا وعمر هنمسك ايه؟ ايديه. اول حاجه هتعملوها احنا هنرفع ايديه، انتوا هتخشوا من جوه بالشكل ده. تمام. فكده تعادل بقى ايه؟ على ظهره. من بره. بالظبط. بعديها احنا اللي هنخش من جوه وهيرجع تاني على نفس النظام تاني اللي هو كان عليه. بعد كده الشخص اللي هنا هنخش من جوه، والاثنين التانيين هيطلعوا من بره بس بالجنب. اخر حاجه الاثنين اللي في الرجل هيزقوا ورا كانه هيلعب باك عادي وينزل. فكده انا شرحتها لهم، ويلا بينا نشوف الدنيا هتمشي ازاي. احنا اول حاجه، اول تيست هنعمله سلو موشن كله، فهمها واحده واحده. فيلا خش كده بالراحه، ما تنطش، امشي بالراحه. من هنا نط، ايوه اهو، ارفع فوق، عدي اهو، ارفع فوق، ارفع، ارفع، ايوه، ارفع فوق، واحنا هنخش من جوه بقى. ارفع انت، خش يا اسلام. انت سيبته ليه؟ امسك. ايوه امسك يا اسلام. باذن الله هتتعمل كده يعني، ان شاء الله ربنا يستر. يلا ارجع ورا واجري. يلا جامد، انشف. يلا ماشي. ايوه اهو فوق، ايوه ارجع فوق، ارجع. افتح يا اسلام، يلا ارفع فوق. انتوا انت بتسيبوا ليه يا اسلام؟ يا عم اهو. يلا يا ابني لف، ارفع باك. انت بتسيب ليه؟ انت بتسيب ليه؟ يلا بينا. بسم الله. اهي فوق، ايوه ايوه ايوه، ارفع. بس والله اللي انت عملته انت سبت. اكتر واحد تعبان فينا. ده جامد والله. احنا عندنا مشكله في اخر خطوه، فهنعملها تاني بالراحه. تعالى معايا يا اسلام، احنا اللي هنرفعه وانتوا هتخشوا من جوه. تعالى يا اسلام معايا يا اسلام، انت اللي هترفع فوق دلوقتي يا اسلام، واحنا من بره. ماشي، 1 2 3 اهي. باك بقى. بس لا لا عادي. يلا جامد على طول. ايوه اطلع، ايوه فوق. والله العظيم الواد ده بيتعب معايا. بره، ايوه فوق. باك باك محسن. انت بتعملوا ايه؟ باذن الله هنعملها دي. يلا يلا فوق، ايوه اهو فوق، ايوه اهو، يلا اهي باك بقى. اه جامد. عاش، حلوه، جامد.